السلام عليكم. الاسم ديالك؟ سيف الدين. اين قسم تتقرا؟ اين مستوى؟ الخامس. الخامس. اسم المؤسسة؟ دوار سميت المدرسة؟ الحشالفة. الحشالفة. والاسم الأستاذة تتقريك؟ رشيدة أسومي. واخ ممكن عندك شي نشيد جميل بغيتي تهديه لنا، شنو غتقول؟ ماشي. هذا اللي درتي. نقول إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحميني أسلي النفس بالآمان من حين إلى حين وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني كأني قد ردمنت العيش ليس الموت يأتيني وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني نظرت إلى الوجوه ليس منهم من سيفديني سأسأل ما الذي قدمت في دنيا ينجيني فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني فيا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني ألم أسمع بما قد جاء في قاف وياسين ألم أسمع بيوم الحشر وبالجمع والدين ألم أسمع منادي الموت يدعوني يناديني فيا رباه عبد تائب من داس يأويني سوى رب غفور واسع للحق يهديني. بارك الله عليك. بارك الله عليك. ها باغي تقول لنا شي نشيد؟ يلا اجي تفضل. يلا كمان.